بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. يأمر سبحانه وتعالى عباده المؤمنين أنهم إذا طلقوا النساء فبلغن أجلهن، الأجل الذي حده الله تبارك وتعالى لوقوع الطلاق وبينونة المرأة من زوجها. والأجل هو انتهاء العدة، والعدة بينا في الحلقة الماضية أنها على 3 أنحاء: 3 قروء، 3 دورات شهرية تبدأ بطهر وتنتهي بطهر، كما قال الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم. فطلقوهن لعدتهن يعني لبدء عدتهن، يقول ابن عباس لفور عدتهن، وبدء العدة يبدأ من طهر لم يمسها فيه، فيجب أن يوقع الطلاق من هذا الوقت. إذا شرعت المرأة في طهر لا يكون قد مسها فيه، فإذا كان قد مسها في هذا الطهر فهو ظالم وقد أوقع الطلاق في غير وقته. وكذلك إذا أوقع الطلاق في وقت الحيض فإنه لا يجوز أن يوقع الطلاق في هذا الوقت والمرأة حائض. وفي حديث صحيحين حديث ابن عمر أنه طلق امرأته وهي حائض، فذكر ذلك عمر بن الخطاب للنبي صلوات الله والسلام عليه، فقال النبي لعمر: مره فليراجعها ثم ليطلقها طاهرة فتلك العدة التي أمر الله أن تطلق لها النساء. فقول النبي لعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ليأمر عبد الله ابنه، قال له: مره، أي مر عبد الله فليراجعها، يراجع زوجته التي طلقها وهي حائض، ثم ليطلقها طاهرة فتلك العدة، يعني هذه العدة التي أمر الله تبارك وتعالى أن تطلق لها النساء، وهي أن تكون من طهر، بداية في طهر لم يمسها فيه، فيكون طهر وحيض، هذا قرء، ثم طهر وحيض، هذا قرء ثاني، ثم طهر وحيض، هذا قرء ثالث، ثم إذا شرعت في الطهر الرابع تكون قد انتهت العدة وبانت، لم تصبح بعد ذلك يعني زوجته. أما في أثناء هذه العدة فهي ما زالت مرتبطة بعقد النكاح، له أن يراجعها يعني في هذا الوقت. هذا أول نوع من أنواع العدة. العدة الثانية وهي الحامل، فإذا أوقع الرجل طلاقه على امرأته وهي حامل فإن أمدها أن تضع الحمل، يصبح هذه فترة الحمل كلها ما زالت مرتبطة بعقد النكاح، وله أن يعيدها في أي وقت قبل الوضع، فإذا وضعت تكون قد بانت منه. أما إذا كانت المرأة ممن لا تحيض، كان تكون صغيرة السن لم تحض بعد، أو كبيرة السن آيسة من المحيض، فهذه عدتها 3 أشهر، لقول الله تبارك وتعالى: واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحض، يعني هذه وهذه عدتهما 3 أشهر. فقول الله تبارك وتعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن،
بلغت الأجل اللي هو يعني هذه المهلة التي جعلها الله تبارك وتعالى أجل ليعيد الرجل امرأته إلى عصمته. وهنا بلغنا أجلهن يعني قاربنا البلوغ، وإلا فإذا بلغت يعني هذا الأجل وانتهى فإنه ينتهي حق الرجل في إرجاع زوجته إليه. فأمسكوهن بمعروف، له أن يراجع، والإمساك بمعروف أن يقول لها راجعتك فيمسكها بمعروف. وطبعا الإمساك بمعروف لا بد أن يكون بإشهاد، كما قال تبارك وتعالى: وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمر. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف. ثم قال تبارك وتعالى: وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. فقول الله فأمسكوهن بمعروف، فيكون الإمساك بمعروف بمعنى أنه بدون يعني أنه يريد أن يمسك للخير ولبقاء الزوجية، ولأن هذه فترة التي طلقها فيها يعني أزمة وانتهت، وأنه يريد أن يعيش كزوجين وليس إمساكا للإضرار. أو سرحوهن بمعروف، خلاص اتركها يعني تسرح بالمعروف، تنتهي، يكون انتهت العدة فخرجت من عقد الزواج، وكذلك بمعروف دون يعني سب، دون تشهير، دون حجب لما أعطاها. قال جل وعلا: ونقول حجب ما أعطاها، لأن الله قد جعل هذا جريمة عظيمة، كما قال تبارك وتعالى: وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا تأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. لا تمسك يعني المرأة بعد إذا قارب الأجل، كان بعضهم إذا يقترب الأجل يقوم يقول لها راجعتك، وهو لا يريد يعني أن يعيش كزوجين، وإنما يريد أن يضاررها فيمسكها فقط لتبقى زوجة ما زالت في عقد النكاح، ولا يكون هناك ثمة معاشرة وحياة بالمعروف. ولا تمسكوهن ضرارا مضارة، يريد فقط أن يضاررها لتعتدوا، لأن هذا عدوان. قال جل وعلا: ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. من يفعل ذلك وهو أن يمسك امرأته بقصد الإضرار لا بقصد استمرار الزواج فقد ظلم نفسه على الحقيقة، لأن هذا الظلم وإن وقع على المرأة لكن مغبته وإثمه وجريرته تقع عليك أنت، لأنك أنت ستكون محاسب يعني على هذا أمام الله تبارك وتعالى، فقد ظلم نفسه. قال جل وعلا: ولا تتخذوا آيات الله هزوا. لا تتخذوا آيات الله هذه المنزلة إليكم ببيان هذه الأحكام هزوا يعني استهزاء، والذي يستهزئ بهذا الذي لا يطبق هذا ويتلاعب بهذا. فالله جعل الطلاق هذا لحكمة، أن يطلق، ثم جعل عدة هذه لحكمة، فترة يرجع فيها الرجل إلى نفسه، ترجع المرأة لنفسها، يقدر كل منهما آثار هذا الطلاق، وتكون فترة مراجعة ويرجع الرجل زوجته إليه. فهذا الأمر الذي جعله الله لهذه الحكم العظيمة يتخذ هزوة، فيتخذ هذه الفترة فقط بقصد الإضرار بالزوجة، وأنه يمد لها في أجل إبقائها معلقة به، وليست هي مطلقة مسرحة ولا هي متزوجة بزوج. فهذا اتخذ آيات الله هزوا. ولا تتخذوا آيات الله هزوا تستهزئوا بها وتضعوا هذه الحدود والأحكام في غير مواضعها. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة. اذكروا، استحضروا هذا في الذهن وقدروا نعمة الله عليكم بهذا البيان، فهو الرب الإله خالق السماوات والأرض، ربكم وإلهكم،
وينزل لكم هذه الأحكام يفصلها لكم التي فيها خيركم وصلاحكم وفلاحكم، وفيها السلم والأمن وطرق معرفة كل ذي حق حقه، وخاصة في هذا العقد يعني الذي تتشابك فيه الأمور والمصالح تشابك عظيم، والذي تنبني عليه آثار هائلة يعني في الحياة. عقد الزوجية أعظم يعني العقود أثر، والله يبينها لكم ويفصل لكم هذه الأحكام. واذكروا هذه النعم، واذكروا أن الذي يشرع لكم ويبين لكم هذا البيان هو ربكم خالق السماوات والأرض سبحانه وتعالى الغني عنكم جل وعلا. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة. اذكروا ما أنزله الله تبارك وتعالى عليكم، هذا تفضله جل وعلا بهذا التشريع الإلهي النازل من السماء من عند الرب جل وعلا. وما أنزل عليكم أي أيها العباد من الكتاب، هذا القرآن، والحكمة يعني هذا العلم الذي يجعلكم تضعون الأمور في نصابها، يعظكم به. هذا الكلام يعظكم الله به، يعظكم الله بهذا الأمر. والوعظ هو هذا الكلام المباشر الذي يبين فيه الرب تبارك وتعالى عاقبة الالتزام بأحكامه وعاقبة التفصي والخروج عن أحكامه، مما يترتب على هذا من الخير في التزام أحكام الرب، وما يترتب على هذا من الشر في ترك أحكام الرب. يعظكم به واتقوا الله، خافوا الله تبارك وتعالى، جعلوا بينكم وبين عقوبته حماية ووقاية، ولا يكون هذا إلا بامتثال أمره جل وعلا. واعلموا أن الله بكل شيء عليم، تهديد ووعيد بتذكير العباد بأن الله تبارك وتعالى عليم بكل شيء من أحوالهم. اعلموا، تيقنوا هذا واستحضروا هذا في قلوبكم أن الله بكل شيء عليم، فلا يخفى عليه شيء من أمر عباده سبحانه وتعالى. فهذه الأمور التي قد يظن بعض الناس أمور زواج وطلاق وكذا ومراوغات في هذا الأمر، يظن أن الله يعني لا يعلم ذلك، والله عليم بكل ذلك، وسيحاسب يعني كل أحد على يعني كل فعل الله. واعلموا أن الله بكل شيء عليم، وبالتالي إذا كان عليما بها فإنه يجازي سبحانه وتعالى على الخير خيرا وعلى الشر شرا. هذا خطاب وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن، خطاب للأزواج المطلقين. ثم خطاب آخر وذلك للأولياء، يقول تبارك وتعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن، بلغن أجلهن وصلنا الحد الذي به تخرج المرأة عن عقد النكاح وتصبح مالكة لنفسها. قال جل وعلا: فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن. هنا فبلغن أجلهن، بلغن أجلهن هذا الذي هو يعني الحد، نهاية 3 قروء، نهاية الوضع، نهاية 3 أشهر. فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن. العضل هو منع المرأة أن تعود إلى زوجها، هذا يعني أمر شديد، كما يقال داء عضال. فالعضل هو منع يؤدي إلى إضرار وإلى مشقة. فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن، يعني إذا انتهت العدة وأصبحت المرأة مالكة لزوجها وأصبحت مالكة لنفسها، وأصبح الزوج لا سلطان له عليها، السلطان الزوج المطلق أصبح خلاص لا سلطان لها يعني عليه، تستطيع أن تتزوج غيره، ولا يستطيع أن يستردها إذا كان هذا الطلاق رجعي إلا بعقد جديد وبمهر جديد وباتفاق جديد. فقد يتقدم، قد هذا الرجل المطلق الذي طلق ولم
يعني يرى في وقت العدة أن يرد زوجته، ولنقل ركب رأسه حتى يعني جاوزت المرأة العدة وانتهت عدتها وأصبحت مالكة لنفسها، ثم إذا به يعني يتحرك الأمر عنده من جديد ويريد أن يرجع زوجته إليه. وقد يكون هذا لأسباب، إما لأنه راجع نفسه وراجع كما يقال حساباته فرأى أنه الأولى أن يعيد امرأته إليه، وإما أنه رأى أنه قد تقدم إليها خطاب آخرون وقامت عنده غيرته وأراد أن يعيد زوجته لسبب أو لآخر، يريد أن يعني يعود إلى زوجته مرة ثانية، هذه زوجته التي طلقها وبنت منه، وهذا لا يكون إلا في الطلاق الأول وفي الطلاق الثاني. أما في الطلاق الثالث إذا طلقها ثالثا فلا بد أن تنكح زوجا غيره. فهذه إذا تقدم الرجل مرة ثانية لطلب زوجته وليعقد عقدا جديدا، قد يقوم أولياءه ويقول لا، هذه احنا زوجناك ابنتنا أو أختنا وأكرمناك، ثم أنت طلقتها وتركتها حتى انقضت عدتها، فلا نعيدها لك ولا مرة ثانية ولا نسمح بأن نزوجك إياها مرة ثانية. هذا خطاب الله تبارك وتعالى لهؤلاء الأولياء، يقول وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. لا تمنع موليتك هذه أختك أو ابنتك أن تعود مرة ثانية إلى زوجها هذا الذي طلقها، أن تعود بعقد جديد بمهر جديد، ما دام أنهم قد تراضوا بالمعروف. إذا تراضى الزوج هذا السابق وزوجته هذه التي طلقها بالمعروف فلا بأس أن يعودا مرة ثانية إذا تراضوا بينهم بالمعروف. قال جل وعلا ذلك مشيرا إلى هذا الأمر يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. يوعظ به، هذا وعظ، ولأن هذا أمر وفيه يعني حث من الرب تبارك وتعالى أن ما يمنع، وفيه نهي عن العضل، قال فلا تعضلوهن، قال ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. الذي عنده إيمان بالله واليوم الآخر فلا يعضل ولا يمنع موليته أن تعود إلى زوجها إذا تراضوا بينهم بالمعروف. وهذا قول الله يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله، من كان منكم يؤمن بالله باليوم الآخر، في تحريض وتحضيض هائل، لأن الإنسان من يقول إني لا أؤمن بالله واليوم الآخر؟ فبالتالي يكون هنا يعني عضل المرأة أن تعود إلى زوجها الذي طلقها وبانت منه، يعني بينونة صغرى، واجب على الولي أن يفعل ذلك. ثم قال جل وعلا معللا هذا الأمر، وهذا من رحمته في بيانه لعباده، قال ذلكم أزكى لكم وأطهر. ذلكم اللي هو عودة المرأة إلى زوجها الذي طلقها وبانت منه، أن تعود إليه بعقد جديد بعد أن تراضوا، هذا أزكى وأطهر. وذلك أن المرأة تقول هذا زوج عشت معه مدة واطلع علي واطلعت عليه والآن يعني أحب أن يرجعني إليه، هذا أفضل من أن يعني أتزوج بزوج آخر وأتكشف على رجل آخر، فأزكى، هذا أزكى. ثم إنهم يعني زوج وزوجه قد عرف بعضهما بعضا، وأصبحت أنهم خبرة، هذه عرفته وهو عرفها، فلا شك أن استئناف الحياة بعد درس الطلاق يكون هذا أفضل وأزكى من أن تبدأ رحلة مع رجل آخر لا تدري يعني هل يكون كذلك الرجل أو يكون ربما يكون في النظر أفضل منه ويكون بعدين في الواقع يعني أسوأ منه. فالله يقول ذلكم أزكى لكم وأطهر، أكثر للستر وأطيب وأفضل من أن
يعني يكون هذه المرأة قد عاشرت هذا الزوج ثم تعاشر غيره وهكذا. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يخبر سبحانه وتعالى أن هذا أزكى وأطهر وأفضل، ولا تفعلوا هذا ويحد هذا، والله يعلم كل شيء سبحانه وتعالى على الحقيقة أنه هذا، وأنتم لا تعلمون. وذلك أن علم الإنسان قاصر محدود لا يحيط بكل شيء، وأما الله تبارك وتعالى فهو الذي أحاط علما بكل شيء. نوازع النفس البشرية، ما يصلحها، ما هو الأفضل، ما هو الأليق، هذا علمه إلى الله تبارك وتعالى، فهو إرشاد إلى أن هذا الذي يأمرنا الله تبارك وتعالى به هو من مقتضى علمه سبحانه وتعالى المحيط بكل شيء، وأنه يعلم وهو أرفق بعباده سبحانه وتعالى، وأعلم بما هو الأصلح والأحسن لهم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فسلموا لله تبارك وتعالى واستجيبوا لأمره كما يأمركم جل وعلا. هنا انتهى يعني أحكام الطلاق، ويبدأ بعد ذلك ما يترتب على الطلاق. قال جل وعلا: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. الوالدات يعني الأم التي طلقت ولها ولد، يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. هذا إرشاد من الله وتوجيه للمطلقة التي لها ولد أن تستمر في إرضاعه حولين كاملين إذا أرادت أن تتم يعني رضاعته. وهذه هي الفترة التي يتغذى فيها الطفل على لبان أمه وينفعه هذا يعني اللبان وهذا الغذاء. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وقول الله لمن أراد أن يتم الرضاعة هذا يكون للاستحباب. وأما إذا كان هناك تراضي وتوافق على أن تبقى الرضاعة لسنة أو لأقل من السنتين يعني فلا بأس بهذا. أما تمامها فهو سنتان. قال جل وعلا: وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. وعلى المولود له اللي هو الزوج، وسماه الله تبارك وتعالى هنا المولود له لأن كأن المرأة ولدت له، ولذلك هو الذي يتكفل، يعني رتب الله على ذلك أنه الذي يتكفل بنفقة ابنه، وكذلك نفقة المرأة التي طلقها وهي الآن مرتبطة بولد له ترضعه، فيكون نفقتها كذلك عليه لأنها ولدت له ولم تلد لنفسها، لأن الله لم يكلف المرأة أن تقوم بالإنفاق على أولادها، وإنما الرجل هو الكاسب وهو الذي يقوم بالإنفاق على أولاده. وعلى المولود له الزوج رزقهن. رزقهن هذا الرزق طبعا الإطعام، الكسوة، السكن، يعني كل ما هو من حاجة هذه المرأة المرضى. وكسوتهن بالمعروف، ذكر الله تبارك وتعالى الكسوة كذلك من هذا بالمعروف بدون إضرار وبدون تغالي وبدون كذلك تنقص، بل بما هو يعني في قدرة هذا الزوج، وفي عرف الناس أنه في قدرته، فإن كان من أهل اليسار والغنى فلينفق من سعته، وإن كان من أهل يعني الفقر والحاجة فكذلك في سعته، كما قال تبارك وتعالى: لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تكلف نفس، الله لا يكلف نفس إلا وسعها، ولا يجوز، وهذا كذلك أمر منه سبحانه وتعالى ألا يكون هناك تكليف من قبل القاضي أو الحاكم أو ولي أمر أو
من يحيطون بالأزواج أن يكلفوا إنسان فوق طاقته. لا تكلف نفس إلا وسعها، فالزوج لا يكلف إلا نفسه في النفقة، والمرأة كذلك لا تكلف إلا نفسها، لا تكلف يعني إلا وسعها. كذلك في أمر يعني احتمال هذا الولد معها وبقائها معها وتوفرها عليه، فهذا لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. هذا من تفسير وبيان الله تبارك وتعالى: لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها. تضار بولدها من الضر، مثلا أن يكون الابن يعني هذا الولد متعلق بأمه ولا يرضى إلا من ثديها، فيضاررها الرجل ويترك لها هذا الأمر ولا ينفق عليها، وتبقى هي يعني تتضرر بولدها. لا بد أن ترضعه ولا تستغني عن القيام به، ولا ينفق عليها زوجها النفقة الواجبة. وكذلك ربما تريد هذه المرأة أن تتزوج بعد فراقها ولها الحق في ذلك، وقد يعني لا يريد الزوج الآخر أن يبقى ولدها معها، فكذلك هذا يجب على الرجل اللي هو أبو الولد أن يسعى في إيجاد حاضن ونحوها لولده، فلا تضار به. ولا تضارر كذلك، لا تضار لأنها لا تضارر أو لا تضارر. لا تضارر كذلك المرأة بولدها. إذا كان الرجل لا يستطيع أن يقوم بهذا فتلقي عليه ابنها على أبيه وتقول له: لا شأن لي به، خذه ربه، أنت أبوه، فافعل به ما تشاء، فتضارر الزوج بهذا. فينبغي أن تراعي يعني وضع الزوج ووضع الزوجة ووضع هذا الابن، ولا تستخدم الأولاد للمضارة. يستخدم الزوج الولد لمضارة المرأة، أو تستخدم المرأة الولد لتضارر زوجها. لا تضار والدة بولدها، تضارر أو تضارر. ولا مولود له بولده، ولا مولود له كذلك يضارر ويضارر بالولد، بل ينبغي أن يتقي كل منهم الله تبارك وتعالى ويراعوا يعني حق الولد وحق كل واحد منهما في وضع الولد هذا بعد يعني الطلاق. ثم قال جل وعلا: الوارث مثل ذلك. وعلى الوارث مثل ذلك أن يقوم بما يجب أن يقوم به يعني الأب في حال حياته. فإذا مات يعني الأب وله ولد، فإن هذه الأم كذلك لا ينبغي أن تضارر بابنها من يقوم مقام هذا الأب اللي هو الولي الذي سيقوم به بالإنفاق وورث تركة الميت. فكذلك ينبغي أن ينفق على هذه الأم التي مات زوجها النفقة الواجبة، ويصنع معها كما كان يصنع يعني الرجل في حال يعني الطلاق. وعلى الوارث مثل ذلك. ثم قال جل وعلا: فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما أتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. بقية هذه الآية فيها تفسير وأحكام نرجئه للحلقة الآتية إن شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.